السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غنديرو الشابتر الثانية في الميكانيك دو بوان ماتيريال. الوغ كيما السمية ديالها ميكانيك دو بوان ماتيريال، يعني كندرسو واحد البوان في الفضاء بحال هذا، ندرسو بوان ام، غادي ندرسو لو بوان ام. ركزوا معايا دقة دقة باش نفهموا هاد الشابتر. هاد الشابتر هادي اشنو سميتها؟ سينيماتيك. سينيماتيك غنشوفوا اول حاجة فيها وهي لو كوردوني كارتيزيان. سي بيان، باش نفهموا هاد لو كوردوني كارتيزيان خاصك تركز معايا. الوغ عندنا واحد الرابور، راه فهمنا رابور في الشابتر الاولى شكون هي. عندنا واحد الرابور اكس ايكغيك زد. سي بيان. الوغ عندنا واحد البوان ام، هاد او ام، هاد المتجهه او ام هي اللي كندرسو، هي اللي غادي ندرسو في هاد لو كوردوني كارتيزيان. اشنو سميتها؟ سميتها لو فيكتور بوزيسيون. فيكتور بوزيسيون. سي بيان. الا قالك البروف حسب لي لو فيكتور بوزيسيون اوتوماتيكمون خاص تعرفها انها او ام، لان ما كيعطيكش، ما كيقولكش حسب لي او ام، كيقولك حسب لي فيكتور بوزيسيون، يعني خاصك انت تعرف له تقول له او ام. فيكتور بوزيسيون هي او ام وتحسبها له. حنا داكشي غادي نديرو، غادي نحسبو او ام. الوغ او ام كي غادي نديرو نحسبو او ام. اول حاجه كي غنديرو نحسبو او ام. الا جينا هنايا درنا الاسقاط باش نحسبوا الاو ام، خاصنا ندير واحد بروجيكسيون، خاصنا نسقطوا هاد الاو ام هادي على زد وعلى ايكغيك وعلى اكس في هاد البلا هذا اللي حطيناه وسطها. سي بيان. الوغ الا سقطنا على زد ممكن نسقطوها على زد لانها تقدر تكون بروبونديكولير، يعني انها عموديه. اما نسقطوها على ايكغيك امبوسيبل، ولا زد امبوسيبل. علاش؟ باش تفهموا مزيان، لان هي دايره على هذا الشكل هكا. عندنا هذا هو الرابور كما كتشوفوا، عندنا هذا هو ايكغيك وهذا هو زد وهذا هو اكس وهذا هو زد. البوان فين كاينه؟ البوان راه ما كايناش هنايا، ما كايناش في هذا، راه كاينه في هذا الفضاء كامل، يعني كاينه في هذا الوسط كما كتشوفوا، كاينه هنايا. هذه هي البوان، هذه هي البوان كاينه ما بين هذا وهذا وهذا. سي بيان، يعني انها تقدر تكون عموديه على هنا. سي سامبل، سهله، يعني تقدر تكون عموديه على الزيت. ها انت كما كتشوف عموديه على الزيت سهله. اما عموديه على ايكغيك و زد، على ايكغيك و اكس امبوسيبل، لانها الفوق. فوقاش تقدر تكون عموديه الا هبطناها لتحت. الا هبطناها نقدروا نديروا لها بروجيكسيون على ايكغيك و اكس. سي سهله. سي بيان. دابا شنو داروا دابا هبطوها، داروا لها واحد البروجيكسيون في هاد البلا. اول حاجه داروا لها واحد البروجيكسيون في هاد البلا. هاد البلا شكون هو؟ او اكس او ايكغيك. داروا لها الاسقاط على او اكس او ايكغيك، عطات لهم هاد البوان ام. سي بيان. هاد البوان ام كي داروا لها يعني انه داروا علاقه شر. الا بغينا نعقلوا واش علاقه شر، او ام صغيره بلس ام صغيره على ام كبيره. ما درنا والو، زدنا هنا ام وهنا ام، هادشي راه قريناه. كملوا الكود ديالنا. الوغ جابوا الاسقاط هنا، ياك فهمتوا علاش درنا الاسقاط؟ حيت ما يمكنش انك من بوان ام، من او ام هاد المتجهه تسقطها على ايكغيك اكس. سقطناها بعدا على ام، عاد نسقطوها على اكس، عاد نسقطوها على ايكغيك ونسقطوها على اكس، لانها سامبل. دابا ساهله نسقطوها. سي بيان. الوغ قبل ما نكملوا الاسقاط خاصنا نفهموا واحد الحاجه، وهي فيكتور دو لا باز. نشوفوا الباز ديال هذا، الباز ديال اكس ايكغيك زد. كما عرفنا ان الباز كنرمزو له بهكا. عارف شكون اللي كيكتب فيهم، واش هذا ولا سي بي حنايا بعدا. الو واحد الحاجه ضروريه نكتبوها هنايا قبل ما نكملوا. لو رابور عندنا في الرابور كارتيزيان. الو سي بيان. في الكارتيزيان هذا هو بيت القصيد. في الكارتيزيان اشنو كيكون عندنا؟ لو فيكتور. عندنا الفيكتور. شكون هاد الفيكتور هادو؟ دو باز. فيكتور دو باز. دو لا باز. شكون هما فيكتور دو لا باز؟ اللي فهمناهم. باز اوغتونومون ديريكت كما كنقولوا باز هو داك اللي كيكون هنايا، داك اي و جي و كا الا بقيتو عاقلين اليوم. هذا درناه في الشابيتر الاولى. سي بيان، هذاك هو لو باز. لو فيكتور دو لا باز، ركز معايا، سون كيكونوا ديما فيكس. غنكتبوها بالاحمر باش تفهموا. هذا هو بيت القصيد بالنسبه للكارتيزيان، كيكونوا ديما فيكس. سي بيان. فيكس بارابور
با رابور بارابور او ريفيرونسيال ريفيرونسيال. هذا هو الرابور اللي عندنا، هذا هو الرابور اكس ايكغيك زد. يعني كيكونوا فيكس في هذا لاكس اكس، وكتكون فيكس في هذا ايكغيك، وكتكون فيكس في هذا زد. سي بيان في هذا الرابور اكس زد. يعني الا كانوا فيكس، حيت كيكون عندنا واحد الفيكتور اونيتير فيكس في واحد بحال قلنا في هذا الرابور. اشنو كيكون عندنا ركز معايا. كيكون عندنا الاشتقاق ديال او اكس، هذا هو نرسموهم هنا بعدا باش نفهمو. هذا هو او اكس اللي فيكس عقل على هاد فيكس. هادي في كارتيزيان ديما كيكون فيكس. او ايغريك و او زد. سي بيان. الوغ او اكس او ايغريك زد فيكس راه كتبناها. يعني ان الاشتقاق، اش كنعني بفيكس؟ يعني ان الاشتقاق في هذا الرابور، في هذا الرابور ديال اكس ايغريك زد ايكال زيرو. يعني الاشتقاق ديال دا كيساوي الاشتقاق ديال او ايغريك على دي تي ايكال الاشتقاق ديال او زد على رابور ال ايكال زيرو. سي بيان. هادي ركز لي معاها. ديما في كارتيزيان، هادشي راه في كارتيزيان، راه كتبتها لكم هنايا هاي، ماشي في سيلاندريك ولا شي حاجه. حنا دابا كندرسو كارتيزيان. في الكارتيزيان ديما كتكون فيكس بارابور على ريفيرونسيال. هذا الرابور اللي عندنا اكس ايكغيك زد ديما كتكون فيكس. يعني باش كنعنيو زعما انها فيكس، يعني الاشتقاق في داك الرابور اللي فيكس فيه ايكال زيرو. يعني الا اشتقينا هنايا في هذا الرابور ماشي رابور اخر، حنا كندرسو في هذا الرابور اللي فيكس عليه هاد الفيكتور اونيتير اكس ايكغيك زد، الاشتقاق ديالو ديما كيساوي زيرو. هادي قيدوها وحفظوها مزيان، لان باش ما تخرقوش، لان كنمشيو بارتي بارتي باش ما نتخرقوش. سي بيان. نحيو هادي باش نكملو الكور ديالنا. الوغ عندنا او ام بلس ام كبيره. سي بيان. او ام هي هادي او ام. باش نحسبوا هاد المتجهه او ام خاصنا نديرو لها اسقاط، لانها كاينه هي في هاد البلا ايكغيك اكس. يعني نديرو لها اسقاط على ايكغيك ونديرو لها اسقاط على اكس. سي بيان. لان بحال هكا هي دايره بحال هكا. عندنا هاد البلا، عندنا بحال هكا اكس ايكغيك، جايه النقطه هنايا ام صغيره، وعندنا هنا او بحال هكا. غير حنا كنحيدو هاد الزد لان هي في هاد البلا، كاينه في هاد البلا، ما كايناش بيناتهم. بحال هاد ام راه كاينه بيناتهم بثلاثه، يعني خاص تسقطهم بثلاثه. هادي كاينه في هاد البلا، غير هاد البلا هذا ديال اكس، هاد اكس و ايكغيك صافي. يعني انه باش كنديروا الاسقاط كيكون بروبونديكولير، كيكون عمودي هنايا والاسقاط عمودي هنايا. سي بيان. يعني كنديروا اسقاط على اكس وكنديروا اسقاط على ايكغيك. داكشي اللي درنا دابا. او ام درنا الاسقاط على ايكغيك والاسقاط على اكس. يعني شحال كتساوي لنا هاد او ام؟ يعني هاد او ام هادي او ام صغيره شحال كتساوي؟ الا جينا هنايا ودرنا الاسقاط على اكس، يعني كتساوي لنا المسافه، هاد المسافه هادي اكس، هاد المسافه هذا هو الاسقاط. هاد المسافه راه سميتها اكس، هاد المسافه او اكس راه سميتها اكس. المسافه اكس على او اكس. او اكس وهي لو فيكتور اونيتير ديالو. هادشي راه درسناه، هادشي راه وريناه، قلناه بعدا. الوغ هذا حيت كنديرو متجهه، عندنا نقولوا حنا ان هاد او ام متجهه كما كتشوفوا. باش تفهموا مزيان، حيت كديرها اسقاط هنا، اش كتعطيك هاد المتجهه هادي. هاد المتجهه هي او اكس، وهاد المتجهه او اكس اش كتساوي لنا اكس المسافه، يعني فالو ابسولي دو او اكس. حنا نديرو باش تفهموا، راه هادشي راه قرينا. لو فالو ابسولي او اكس على اليونيتير ديالها، لو فيكتور يونيتير. يعني ان هاد او اكس القيمه النورمال ديال او اكس راه هو اكس. هادشي اللي درنا، هادشي باش عوضنا هنايا، باش تفهموا هادشي بروفيسيونيل، باش مابقاش غير تحفظوا، خاصك تفهم هادشي بروفيسيونيل. سي بيان. نكملوا الكور ديالنا. الوغ بلوس نديرو اسقاط نفس الحاجه، غتعطينا متجهه او ايكغيك اللي قلنا انها كتساوي ايكغيك في او ايكغيك. سي بيان. نحيو هادي ونكملوا الشرح ديالنا. ايكغيك او ايكغيك بلوس، بالنسبه حنا سقطنا هاد ام. سي بيان. ها او ام صافي.
دابا عندنا ام على ام كبيره شحال كتساوي لنا؟ سهله هذه. ام على ام كبيره هي ها هي ام فين راها؟ ام على ام كبيره، راه هذه هاد المسافه هذه، هاد المسافه اللي عندنا هنا راه هي هذه. صافي، ركز معايا دابا حيت كنديرو اسقاط هنا الزيد، هاد المسافه هذه المسافه لا نورمي ديال ام على ام هنا راه هي هذه، يعني ايكال. يعني الا جينا هنا المتجهه ام اش كتساوي؟ كتساوي لا نورمي ديال ام صغيره على ام كبيره، ركز معايا، فوا المتجهه يونيتير اللي عندنا، المتجهه يونيتير هي او زد اللي عندنا هنايا، او زد. سي بيان. اشنو عندنا نورمي ديال ام، نورمي ديال ام اش كيساوي؟ شحال كيساوي؟ لا نورمي ديال او زد، المتجهه او زد ايكال زد. سي بيان، يعني ان هادي نعوضوها بالزد، هادي راه كتساوي هادي، غير باش تفهموا مزيان. سي بيان، نمحيو هاد لابارتي ونكملو الشرح ديالنا. هنايا يعني نعوضوها بالزد، او زد يعني زد هنايا. سي بيان، الوغ اشنو كتساوي لنا هادي؟ او ام غنعوضوها بالقيمه ديالها اكس او اكس، عفوا او اكس هنا اكس بلس ايغريك او ايغريك بلس ام على ام عطاتنا زد او زد، زد او زد. سي بيان، حنا لقينا القيمه ديال او ام، حنا لقينا القيمه ديال او ام. سي بيان، دابا حنا لقينا على او ام، نكملو الشرح ديالنا. وصلنا دابا حسبنا لو فيكتور بوزيسيون. ديما في ليكزام حيت كتحسب لو فيكتور بوزيسيون كيقولك وراه حسب لي لو فيتاس دو بوين ام دون ار، يعني لا فيتاس، نحسبوا لا فيتاس ديالها. الوغ لا فيتاس في شحال كتساوي لا فيتاس في دو ام؟ شحال كتساوي لا فيتاس في؟ حيت نكتب انا لا فيتاس في ام، حيت نكتب في ام يعني انها بحال قلتي فيتاس ديال او ام. ديما داك الاوريجين ما كنكتبوش، ها هو الاوريجين ما كنكتبوش، كنكتبو غير ام هكا الكتابه، غير باش تفهموا الكتابه. يعني كتكتب ام هنا راه البروف راه كيعرفها انها او ام. سي بيان، اش كتساوي لنا هاد لا فيتاس هادي؟ كتساوي لنا الاشتقاق ديال او ام، ديال فيكتور بوزيسيون على دي تي تي. سي بيان ايكال، كيساوي الاشتقاق ديال هذا، يعني الا كتحسب الفيتاس كتحسب له الاشتقاق ديال هذا. الاشتقاق ديال هذا راه حسبنا او ام، يعني كنحسبوا الاشتقاق ديال هاد البارتي هادي، يعني الاشتقاق ديال هاد البارتي هادي اكس او اكس بلس ايكغيك او ايكغيك بلس زد او زد. سي بيان، كلشي نشتقو على دي دو تي. سي بيان، شحال كيساوي لنا؟ كحزو هنايا شحال كيساوي لنا الاشتقاق ديال هذا؟ اش كيساوي الاشتقاق ديال دي دو اكس على او زد؟ اش كيساوي؟ كيساوي لنا، ركز معايا، كيساوي لنا كيساوي اكس في الاشتقاق ديال دي دو اكس على او اكس على دي دو تي بلس، دابا حنا كنشتقو غير هاد البارتي الاولى، مازال ما شتقينا والو، غادي نشتقو عاوتاني دي دو اكس على دي دو تي في او اكس. فهمتوا؟ دابا حيت كتكون داله عندنا او اكس بحال هكا في اكس، الا بقيت عاقل الاشتقاق ديال هادو اش كيساوي؟ كيساوي الاشتقاق الاولى او اي دي دو تي في الجوجه بلس الاشتقاق الجوجه على دي دو تي في الاولى او اكس. داكشي اللي درنا الاشتقاق ديال هاد او اكس في الاولى ها هي، زائد الاشتقاق الجوجه في الاول، في هذاك في الجو في الاولى ها هي الاشتقاق الاولى في الجوجه والجوجه في الاولى. دا هادشي اللي درنا، هاد الخاصيه هادي. سي بيان، نكملو الشرح ديالنا بارتي بارتي بشويه علينا باش تفهموا كلشي. احنا اشتقينا هادي، نعاودو نشتقو هادي، نديروها كابينه قوسين هكا باش ما نخلطوش، بلس نشتقو هاد ايكغيك عاوتاني اش تعطينا ايكغيك على دي دو او ايكغيك على دي الاشتقاق ديال هادي بلس بلس الاشتقاق ديال ايكغيك على دي دي تي على او ايكغيك. سي بيان، بلس زيدو كونديسيون التالية اللي عندنا هي زد
الاشتقاق ديال الزد نديرو الزد الاشتقاق ديالو على الزد ساهل هادشي ماشي الاشتقاق بلس الاشتقاق ديال الزد على الزد. سي بيان. اشنو كنلاحظوا هنايا؟ اشنو قلنا في كارتيزيان؟ حيت كتكون كارتيزيان فان او اكس او ايكغيك فيكس في هذا الرابور هذا. اشنو كيعني فيكس؟ يعني الاشتقاق ديالهم ايكال زيرو، يعني الاشتقاق ديال هادو ايكال زيرو، في هادو ايكال زيرو، الاشتقاق ديال هذا ايكال زيرو، الاشتقاق ديال هذا ايكال زيرو، لان قلنا لكم هادو هما اللي ضروريين. الوغ شحال غتبقى لنا؟ غتبقى لنا في شحال كتساوي؟ شحال كتساوي الاشتقاق ديال هكا، الاشتقاق دي دو ايكغيك هنايا، الاشتقاق بحال هكا دي دو اكس على دي دو تي ايكال اكس بريم. كنحطو بوان هنايا باش كنلخصو الكتابه، فهمتوا؟ لان غادي نكتبها وضروري غادي يسولوني شي وحدين علاش درتي اكس بريم. سي بيان. عندنا الاشتقاق ديال دي دو اكس على اكس يعني اكس بريم، سي بيان، على او اكس بلس الاشتقاق ديال ايكغيك غنديرو ايكغيك بريم على او ايكغيك بلس الاشتقاق ديال زد بريم على او زد. سي بيان. ها هي عطاتنا قيمه دو في. الوغ غنمحيو هاد البارتي باش تبان لنا البلاصه، باش نحسبو لاكسيليراسيون عاوتاني ونشوفو اشنو غادي يعطينا. نفس اللعيبه بالنسبه اكسيليراسيون سي بيان. اشنو عطانا هنايا؟ اكس بريم او اكس بلس y بريم او y بلس z بريم او z. سي بيان. دابا نحسبو الاكسيليراسيون دو ان بوين ام دون ار، كنرمزولو بهاكا ب ا، كنرمزولو ا دو ام. اش كيساوي هاد الاو ام؟ ا او ام كيساوي الاشتقاق الثاني ديال او ام، الاشتقاق الثاني ديال او ام، ها هو الاشتقاق الثاني ديال او ام، وكيساوي لنا الاشتقاق الاول ديال هذا، الاشتقاق ديال فيتاس. سي بيان. هذا يعني الاشتقاق الثاني ديال لو فيكتور بوزيسيون ايكال الاشتقاق الاول ديال فيتاس. سي بيان. الوغ يعني انه كيساوي الاشتقاق ديال هذه اكس بريم بوين او اكس بلس y بوين او y بلس z بوين او z. صافي هادشي الا فهمتو راه غادي يبان لكم بحال الماء. دابا بحال الماء. الا ما فهمتيش شي حاجه صيفطها لنا في باج فيسبوك ولا كتبها لنا في الكومونتير، غنجاوبوك في ساعه بالنسبه للاسئله ديالكم. سي بيان. الوغ غنشتقو هذا نفس العمليه، غادي نشتقو هادي في هادي في هادي تعطينا اكزاكتومون. غنكتبوها هنايا، كتبوها باش تفهموا مزيان، باش ما تقولوش اننا زربنا عليكم ولا شي حاجه. غادي نشتقو هذا، يعني اننا نشتقو اكس بريم على دي دو تي فوا او اكس بلس اكس بريم على دي دو اكس على دي دو تي، هادي قلنا انها كتساوي زيرو، بلس نكملو هكا دي دو ايكغيك بريم على دي دو تي بلس ايكغيك، ماشي بلس هنا، او ايكغيك بلس دي دو ايكغيك على دي دو تي في اكس بريم بلس هكا نزيدو هنايا زد، بقات لنا زد ياك، يعني ان دي دو زد بريم على دي دو تي على زد بلس دي دو زد على دي دو تي في زد. صافي راه باينه بلا ما نكتبوها هنايا، يعني اكزاكتومون عاد تعطينا هادي صفر، هادي صفر ياك، هادي صفر لان هي صفر وهادي صفر، هادي زيرو. يعني ان الاشتقاق ديال لو فيكس قلنا انه كيساوي الزيرو، يعني تعطينا اكس دو سكوند هنا الاشتقاق الثاني بلس ايكغيك الاشتقاق الثاني ديالها بلس زد الاشتقاق الثاني ديالها. سهله بزاف. حنا لقينا لو اكسيليراسيون دو بوين ام دون ار. صافي هادشي اللي عندنا في كوردوني كارتيزيان. نتلاقاو في فيديو ثاني ان شاء الله في كوردوني سيلندريك. الا كانوا لو في بزاف غنديروه في ساعه، نديروه غدا الا كانوا لو في بزاف.
الا كانوا قلالا على حساب لي في اني نديرو الكور الثاني ان شاء الله ديال كوردوني سي لاندريك. بارطاجيو هادشي مع صحابكم باش يوصل الفائده لجميع الطلبه ان شاء الله. نتلاقاو في الكور الجاي ان شاء الله. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم.